السلام عليكم واهلا وسهلا فيكم مشاهدينا. اللي بحب البيتزا الايطالية ويحضرها بالمنزل تطلع معه نتيجة جيدة يتابع معي هيدا الفيديو للاخر لانه فيه ملاحظات هامة لتنجح معكم هيدي البيتزا. اهلا وسهلا فيكم مشاهدينا. هلا عندي بوعاء عميق بنوضع ماء بحرارة الغرفة ومنضيف فوقها الخميرة الجافة الفورية. عم نستعمل خميرة جافة فورية، ما عم نستعمل خميرة فريش لهون عليكم. منضيف فوقها السكر. هيدي الخميرة ما بحاجة نريحها لأنها فورية، بتختلف عن الخميرة اللي بتشبهها، هيديك بتجي خشنة هيدي بتجي ناعمة. نحركن بشكل جيد وعم نستعمل طحين متعدد الاستعمالات، وهيدا الشي هام جدا نستعمله للبيتزا لتنجح عنا، وهلأ بعطيكم معلومات عنهم. هلأ رح نضيف فوقها الملح وبنحرك أولا بملعقة لحتى لما يلتصق هيدا العجين على اليد، وبنرجع بنقلبها على الطاولة لنرجع نعجنها. الطحين المتعدد الاستعمالات هو فينا نستعمله لكل شي، طعمته طيبة ومنيح كتير لعجينة البيتزا، عن جد بينجح فيها وخاصة للبيتزا لأنه بيحتوي على كمية جيدة من الجلوتين. طحين الخبز اللي هو الأفضل للعجينة الرقيقة المقرمشة، بيعطيها قرمشة بخليها مفرغة ومزخرفة من الداخل. هيدا الطحين قوي، نحن بحاجة لطحين قوي للبيتزا ما بيتمزق وقت اللي منرق العجينة. وهيدا الطحين عالي بالبروتين اللي بينتج الجلوتين، يعني كمية الجلوتين فيه أعلى من الطحين المتعدد الاستعمالات. اللي عنده مكنة فيه يستعمل المكنة. هلا أنا حبيت أعجن على الإيد. بنعجن تقريبا لمدة 3 ل 4 دقائق، بنرجع منباشر بإضافة زيت الزيتون على دفعتين. أول دفعة بنعجن هيدا الزيت مع العجينة، رح نحس إنه صارت هيدي العجينة مرنة أكتر ورطبة. نرجع منضيف الكمية التانية ومنباشر أيضا بالعجن كمان. أيضا رح نلاحظ إنه هيدي العجينة صارت عندي رطبة أكتر ومرنة، ورح نلاحظ إنه العجينة بلشت تلتصق بالطاولة. بس ولكن بعد الانتهاء من العجن شوي شوي رح جمع هيدا الطحين او هيدا العجين الملتصق ويلتصق فيها، ويصير عندي عجينة مرنة ورائعة وجاهزة للتخمير. مثل ما عم تشوفوا عندي طريقة العجن مثل ما عم تشوفوها، بتمنى انكم تجربوا بهيدا الشكل. هيدي العجينة صارت عندي جاهزة. هلأ بدي اقسمها لقسمين ومن بعدها بدي برمها بايدي. هيدا الحجم من العجين بيعمل لي 2 بيتزا الوحدة تقريبا 25 سنتي. برش شوية طحين على لوح خشبة وبغطيهم بمنشفة رطبة، لازم تكون شوي مبللة بالماء عشان ما ينشف العجين، وبغطيها بشكل جيد. عندي طنجرة على النار بحط فيها ماء وبحط فيها ايضا ملح. عندي هون الطماطم، يفضل تكون طماطم حمرة مستوية ويفضل تكون محفوظة خارج الثلاجة. هلأ بدي زيحها من الأطراف لأنه بدي حطها واسلقها. عملية السلق هيدي عادة نعملها دقيقة بس، ولكن أنا رح ضيف دقيقتين، يعني رح تصير 3 دقايق لأنه بدي أطبخ هيدي الطماطم وبدي خليها تستوي شوي. مباشرة برفعها من الماء المغلي على ماء بارد، ورح لاحظ هيدا الماء البارد رح يسهل علي انه انزع القشرة بشكل تام. هيدي الطريقة كتير سهلة وناجحة. عم حضر هون الثوم لأعمل الصلصة. عادة في صلصات بيتزا ما بيستعملوا فيها الثوم، بس أنا عطول بفضل إنه تستعملوا الثوم بصلصة البيتزا لأنه صراحة نكهته مميزة جدا. هلا عندي الحبق اللي هو ببعض البلدان بيقولوا له ريحان، هو مش ريحان بس ولكن اللي ما بيعرفوا بالحبق ممكن يكون بيعرفوا بالريحان. منشيل الرأس الأخضر من الطماطم. هيدي الخطوة فينا نعملها قبل ما نقشر الطماطم وفينا نعملها من بعدها، وبقطعها شوية إلى قطع لأنه بدي أرجع أطحنها كمان لسهل علي عملية الطحن. على محضرة الطعام بحط هيدي الطماطم وبحط الملح والحبق والثوم، وايضا بدي ارجع اضيف زيت الزيتون
اللي بيعطيها سلاسة للصلصة ونكهة رائعة. وبدي ارجع اضيف شوية سكر لخفف من حدية الطماطم ومنطحن. معقولة انا ناسي شي؟ اكيد ناسي صلصة الطماطم، اي معجون الطماطم رح ضيفها هلأ اللي بيعطيها كثافة وقوة للصلصة ولون. ومنطحن هيدي المكونات وصلصة البيتزا عندي صارت جاهزة، شهية رائحتها جيدة جدا، وهي جاهزة هلأ لا تنوضع على البيتزا. رح نبلش نجهز الاشياء اللي بنحطها على البيتزا من هالأعلى، ولكم الخيار تحطوا اللي بدكم اياه. رح احط مكونات بسيطة اللي هي الفطر الطازج، عم بستعمل الزيتون المحشي الحار، كمان انا بحبه هيدا الزيتون طيب كتير بيعطيها نكهة. ما بدنا نكتر مكونات. وعندي شوية بندورة مفرومة من البندورة اللي سلقتها. عجينتنا صارت جاهزة من بعد ما خمرت لمدة ساعة بحرارة الغرفة. حرارة الغرفة لازم تكون بين 29 و 30 درجة مشاهدينا الساعة، ومنغطيها بشكل جيد لما ينشف الأعلى. هيدي خطوة مهمة. هلأ بدنا نباشر برقة على اليد. إذا أنتو ما عندكم خبرة بموضوع الرق على اليد فيكم تستعملوا الشوبك. طبعا أنا عم بستعمل هيدي الطريقة بسيطة. بحب لكم إنه أنا مني ضليع أو خبرة تامة بموضوع فتح البيتزا بشكل عام، يعني مني مثل ما بيقولوا بيتزا يولو بسموه، هذا اللي بيلعب بالبيتزا وبيرفعها إلى الأعلى وبيشتغل فيها بهيدا الشكل. يعني مني اختصاص بهيدا الموضوع، بس ولكن بالعجينة وبالصلصة وكل مكوناتها رح تاخدوا نفس النتيجة بالمطاعم التليانية. طبعا هيدي البيتزا مشاهدينا هي طريقة منزلية. في طرق للبيتزا بحطوها عادة ليلة أو ليلتين بالثلاجة وبحطولها كمية خميرة بسيطة جدا، وهيدي غالبا ما تستعمل للبيتزا اللي بتكون رقيقة جدا وبتنخبز على أفران الحطب. اليوم أنا ما في إجي أعملكم بيتزا تقعدوا تحطوها 3 أيام، فلذلك اخترت هيدي الطريقة سهلة عليكم ورح تاخدوا نتيجة مرضية. هلأ منوزع هيدي الصلصة على البيتزا ومنخلي الأطراف فاضيين. لاحظتوا أنا وعم رق البيتزا بإيدي ما كبست على الأطراف حتى يدخل إليهم الهواء. عم بستعمل هون جبنة موتزاريلا. طبعا حرارة الطقس حارة لذلك شفتوها مكتلة على بعضها، بس ما مشكلة. فيكم تستعملوا جبنة الموتزاريلا البوفالو الفريش، هيدي بتجي مثل الطابة كمان حسب رغبتكم. هيدا الشي بيرجع لكم مشاهدينا. يفضل الموتزاريلا اللي عم بستعملها تكون نسبة الدسم فيها عالية للدوب عندي، يعني أقلها تكون فوق 40% نسبة الدسم. وزعنا الزيتون، وزعنا هيدي الطماطم اللي فرمناها من البندورة اللي استعملناها للسلق. وهلا بدنا نوزع هيدا الحبق الجميل على الوجه، كمان بيعطي رائحة وشكل حلو. ومن بعدها بدنا نرش شوية أوريغانو اللي هو الزعتر التلياني، وبنرجع كمان رشة خفيفة من زيت الزيتون اللي بيعطيها نكهة. وبتكون جاهزة لتدخل عندي إلى فرن محمى درجة الحرارة 220. هيدي الصينية كانت بالفرن، ظهرناها من الفرن سخنة، حطينا البيتزا عليها ودخلناها على درجة حرارة 220 سلسيوس. بتستغرق تقريبا مدة 7 ل 8 دقائق طبعا على فرن المنزل. اللي عنده الحجر الخاص للبيتزا وشاريه وجاهز عنده في يستعمله بدلا من الصينية. شوفوا هيدي البيتزا الرائعة شهية جدا. لازم تكون حرارة الفرن عالية، بأسفل الفرن من تحت على صينية حامية، وبناخد هيدي النتيجة الرائعة. بسم الله. شوفوا شقنا روعة، ريحتها بتشهي، ريحتها رائعة. قديش هي طيبة عن جد. بيتزا ايطالية بامتياز مشاهدينا، بس ولكن بدي نوه بشغلة انه هيدي طريقة منزلية، منا على فرن حطب ولا على فرن بيتزا مخصص للبيتزا. يعني طلعت معنا ممتازة، ان شاء الله بتطلع معكم كمان بهيدي الطريقة ممتازة. طعمتها رائعة جدا.
العجينة رائعة جدا مشاهدينا الأعزاء. فيكم تستعملوا الموتزاريلا بوفالو الفريش حسب رغبتكم. نشوف هالزيتونات شو عطونا. نار نار، شهية كتير طيبة. إذا جربتوها بهيدي الطريقة عن جد ممتاز جدا. ما بينقصكم، لكون صريح معكم، ما بينقصكم إلا إنه تكون هيدي البيتزا مخبوزة بفرن على الحطب. بس هيك. أما باقي ما تبقى من العجينة للصوص اللي عملناه من بندورة طازجة لهيدي المكونات للجبنة لكل شيء، رائعة بامتياز. هلأ في شيء اسمه بيتزا ثين كراست، بتجي أرقق منها بعد، اوكي. وفي شيء بيتزا ايطاليان بيتزا، اوكي. يعني بدنا ننتبه انه بيفرقوا اثنين عن بعض، اثنيناتهم ايطالية، ولكن في وحدة بتجي ثين كراست. هيدي الافضل انه نخمرها ليلة كاملة بالبراد ونرجع نشتغل فيها، وفي لها طرق تخمير ان شاء الله شي يوم بنعملها، ولكن شوي بتاخذ لها وقت معكم. انا اخترت هيدي لانه هيدي الطريقة اسهل لكم مشاهدينا الاعزاء، لانه عم نشتغل بالمنزل. نتمنى انه هيدي الوصفة تكون عجبتكم. شاركوها، اعملوا شير، خلوها توصل للمليون. والى اللقاء مشاهدينا، الى حلقة مقبلة من مطبخ شيف احمد.